ناصر الأحرش، فنانة تشكيلية، مدينة طنجة. كنشارك في الدورة في هذه المرة الرابعة اللي كنشارك في هذه الدورة ديال salon cheval ديال الجديدة. اللوحة ديالي عبارة عن رؤوس خيل، حيت أنا كنشتغل على الوجه، والوجه كان عبارة عن العينين، surtout على العينين. donc انا كان كيعجبني نبين la personnalité ديال la personne ولا la personnalité ديال ال cheval، الاحساس ديالو في العينين. donc الاعمال الاولى اللي دوزت في الدورات كاملين كانوا عبارة عن la partie supérieure ديال ال cheval، donc partie inférieure normalement انا ما كنخدمهاش. Donc الوجه، surtout العينين. قراءات متعددة من العين. وهذا الشيء انا كنتعامل مع العينين surtout، لان كيعطيك الاحساس، كيعطيك la personnalité. حتى ال cheval عنده واحد الاحساس ديالو خاص به وعنده واحد la personnalité. هو الحالة ديالو النفسيه. النفسيه. بحال الانسان راه من العين. اصلا هو كيحس بك، هو ال cheval كيحس بك في الاحاسيس ديالك، donc هو عنده واحد ال sixième sens، وانا كنحاول نقتبس ديك النظرة ديالو للانسان ولا النظرة ديالو لهذاك اللي متلقي معاه. نظرات مختلفه. نظرات. ماشي غير نظره واحده. انا نظرات. كنهضر على الوجه المختلف، الوجه هذا الوجوه situation. المتعدده، كنهضر انا الوجه المتعدد. متعدد، oui oui. احنا عندنا وجه متعدد والخيل انا كنحس انه هو عنده واحد الوجه متعدد، donc انا ديما كنت كنخدم على الوجه، على حيت انا معروفة بالوجوه، donc اختاريت الخيل والوجه ديال الخيل والعينين ديال الخيل، لانه هو كيعطيك واحد الاحساس حين كتشوف. الزوار تيكونوا تيجيو عندك تلاميذ، شباب، شنو النوع ديال الزائر اللي تيجي عندك؟ الزوار؟ كيجيو في جميع فئات الاعمار. فئات. في جميع فئات الاعمار. نقاش. كيكون نقاش على انا surtout كيناقشوني على اللون، على الطريقة ديالي ديال التعامل مع الخيل، وعلاش الخيل ديالي ازرق، وعلاش الخيل ديالي برتقالي، وعلاش الخيل ديالي ما تنشوفوهمش في احمر. ارض الواقع. ما كنشوفهمش ارض الواقع. هذا هو الابداع. donc هذا واحد الابداع، هذا واحد النوع ديالي انا باش كن imprégner mes sentiments في اللوحه. انا ديما اللوحة ديالي كنحس تعطيني هاد l'accès ديال الالوان ولا هاد انا ديك الالوان في الموضوع اللي ما كاينش، خرجوا من الواقع. donc دائما كنخرج انا شي الوان بعض المرات في الاعمال ديالي اللي هي غير موجوده، قليل اللي كنستعملها، كنستعمل هاد le bleu ولا le vert ولا l'orange ولا حتى le noir كنستعمل، ماشي بطريقه عادية ولا بطريقة اللي.